تجدا يسنجرون بريد متى دهيفتس في فريد كنون سجاللا أكس بربادا مسار جاللا بني فاسينتو سرنا بلچين ساكيو يوفيتك هيتو نكو فبك هنجدين سنباسو مريادون بك جبين ياسو أنا كو فبك جچون رامي هذا منا مريادون سيامي جبانا ما جچون جدان نبيني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوجمتوتا في جالتمتوتا أردفتوتا حتى جعفر كم نجا فيا قالي جرتني نجوا نجا كسني وجنجا تعتني وجنجا جراتني والله شيء تجكوني يالتنك أبد درية كسلب شيء تجانا مكان أرجني مال جنان فكينيف قاف دراجة بونية دفع كسيت بوي يمين فتاتي انجال لكيتي مراتو في انجال لكيتي ندو في اني سيف دعاء اني سيف مرادا اني سيف كلتا ابانا قد ايسا جدي دبامي سبحان الله يرو بونية جت ابانا قد ايسا او مراد دو مالي من تسيو جدي دبامي سبحان الله دوغايو دبني نمني نما جالتو نمني جالل دوغانا مافق ابو هنگتو متنتي جالل سندغتي جالل برا ايغلا يعني جالل برا ايغلي اكنتا غياون دا جارتي في وجه فيديو قد اساي غياون دا جارتي في وجه كان قلت والله كذاب اكبر كذاب شفته بحياتي شيتي جكنا من عينته من قرا شي كانوا كما قال شي كانوا مبلسو مال جنانيني فكينيا نما دينيك ابو اصوت هاتيو نمني دينيك ابو جارتو في اكنتي ميديا رتباسي اكستين غدو يعني عادله نولين ابا ورانيك امنا نولين بولتي جارنا الحمد لله تري بولتي اساك جالو جالني جالل صوتاتي جالل سبيكو ابا ورا جالل سبيكو قمنا غارو يسچالا بيكو جچا غارو اكنو فينغونيس اكنن غونيس ابا ورا كينولين يعني بقى كوالرن كيسوما تريمولو أكم جلس نتهايمو فرنجي تايبر يعني أخلاق إسلام مان قبضهن دكيس سبع أجرا أرتاو باكي دبران أجبودا يوستيف يعني بوني هنا كم تاتي نمني قارين مو فيديو هجتا دبرتي شرفو فيك قبض دبرتي أكسو في تاتو يا كي بوني يديسا خلاص يورا ميچو كنا كنا قرأ سايسي مال هاتاتو ري فكينيف نمني ديني بيكو نمني إسلام ما بيكو نمني إسلام ما أردت على يو كنا قلتي إسين كان كليس إسلام ما أردت رفتو أكم ها قلتو بر يرو غري شمر بي أنا بحكنا تاتي شمر بي أنا بحكنا تاتي شمر أكنا قوتي شمر بي أنا بحكنا قوتي قرو يو بيتي أجري مني لالني ركتها بركت أبتو شمر بي أرباتي ركتها كغرغارو شمر بي أرباتي مزيد تجارو شمر بي أرباتي والله نما ركتها كميو الدنيا الراجرو دير إرّا شمر بي أرباتو غرغارا وفيه يو أجيس غلغلن مقوما كينا توريسان أكنت شمر بي أربا صبمتي أكنت بري نياتمتي أكنا قدامتي ودود إيرتي شمرت تهاسا باتي شمر فين أيت تهاسوفتو انجرتو جريئا يعني أرني قوتو أكاسيتي قبدي إيرا كانت تهاسوفتو انجرتو كيجي بكون غارو كانوا مكيسا هو مكان نوبي شمر بي أربات شمر بي أربات شمر بي بك أتنو مجد أولا أربنا تاجو تهو والله أني نم عالبا ميكا أرقي سبحان الله وصو هاد جافر نانجدن وصو نما جوليك أبونا أرقل يعني نما كيسان وفيتنيني أكمتي جوليك أبدا السجلين كي كسي بريدة نما نانجد نما فيديو هندرت بالبلا جافرين تغرسي سكابا نما بيك هاجتشا نما عالم جنون نما شيك جنون طيب أني والله نوم أستاذتا ميكا أرقي كجنة جرن أشي ليش يعني يجولي شمر هيوج أنا بريكي سنرجع ثاني كنا قوت عالم نراد بتا ولا نراد بتا بيك نراد بتا بيك الرجعت شمر بيجرا بكن ولا الرجعت إيش هم بونية من تدرك بونية نمني مرة إسرت فيديو هجتان تكشوا شيء تشوفوا غريبة ثانين فيديو كاما كلها بس بونية نكس قوته ترى سنو دو إسلام ما تنسين دورا وانتي سن انتظر هنا يو جلتيو ربي نسي حق أجيتو جيتو مالي ففاني سنديدا مالي في واسي تكشو يوك أبتاني كمسلم اللي كان منتي برالي اسم الراسو جالتن والله أنت إبه ورسي رتكسي ترورسو كنا
xiqqishuu tokko argaa kuni barumsa guddaa kuni maali gorsa guddaa booniyyee ta'a kuni immoo booniyyee qaama ofiin sattarree kuni tarii mumkin ka duraaniti viidiyoon kun yoo ka ammaatu ta'ee yaa rabbii kiyya dhugaa isin nama rabbitti amanu taatanii haga jandaa gootanii isii fidattanii yaa rabbi booniyyee qajeelchi maan jenne maaliif hin jenne tokkicha akkana jedhu maaliif dhabama namni kun akkana ta'ee kun akkas ta'ee kuni maali ta'ee wallahi min aynet zaman ነው zamantu aqaaxaariidha moo namatu aqaaxaariidha wallahi ani moo kana hunda caala kana aarsu sheeticha kana namni booniyyee as waan intaane keessatti isii galchee waan isii intaane hojjechiisaa jiru sheeticha kana amma aan kun jaartii isaa fidee akkas godhee kaleessa amma dhuguma amma inni namichi kun dhuguma booneeyye jaalatee booyee birriisii jaalatee booyaa ture birriisii jaalatee booyaa ture malee booniyyee jaalatee miti namni yeroo san akkasitti jaalatee booyu akkamiti jaalala akkas jirtu jaalala bareedduu san dagate inde namni tokko bar mooj booyee fidhiisi namni tokko nama jaalate dagachuuf yoo xiqqaate waggaa meeqatti fudhata dhugaan jaalate saadaniin onnerra namni sun akkanitti miidhamutti yeroo wajji jiru miti ka miidhamu keessattuu yeroo addaan ba'e baay'ee miidhama namni nama dhugaan jaalatu namni nama haqaan jaalatu namni nama onneen jaalatu gaafa san nama saniin adda ba'e wallahi ila nama san dagachuufu waggaa dheeraatti fudhata abbaa fedhe haa ta'u dhiira ta'e shamara ta'e nama jaalatu san uf keessaa baasee onnee ufii keessaa baasuuf waggaa dheeraatti fudhata yoo xiqqaate waggaa oli malee waggaa gadi yoo xiqqaate maaliif jennaan nama jaalatte tokko nama onnee kee keessa seene tokko akkanumaan baaftee hin gattu garuu amma sheetichi kun dhuguma booniyyee yoo san jaalatee booyee fi yoo birriisii jaalateetiin hin booye malee maaliif jennaan yoo sin adda ba'e birriisii dhagaka amma huno wanni ta'e amma anashida kan hin fida areeda fiffiliif areeda qaqqabiif alla rabbeeni waan isiin naaf taate بقى يونا فنداتاش إيه شيء كانوا عندي يونا فنداتا نجى سدبر والله عن إيرو ما كان جارد وشي إيرو جارتي وفي بقى أيرو كموفا تكا صورة تكا فيديو متأسا أولو الحمد لله جارسكي يكسيمتي والله أندوم أنا يوكا يرو بقى صورة سوى متأنسوا كسي تجمعوا الناجا في سان جارسا كنا كوني والله جارسا اللي جد أني لكاوني يعني يدبران جارسا جيتشون كان كبجا جارتي وفي بيكو كان كبجا شرف جارتي وفي بيكو كان جارتي وفي إنما أولتي كبجو إنما أولتي حاملة سيسي سجتا موكا كنا يونا قراكم بو وابا إجراني كرو دبرني شيء ساست الله الحمد لله أبا وراكي